عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم علاش زادوا الاي سي او كليون في فاكتور 2019، ولكن دون اون بروميير ايتاب غادي خصني نشرح لكم شنو هو الاي سي او ولا ليدونتيفيون كومون دي زونتربريز. اجيو معايا باش تفهموا. غادي نشرح لكم بواحد المثال بسيط اللي هو السن. المغرب فيه 40 مليون واحد، باش الدوله تعرف على كل واحد فينا عطينا دي سين كارت ديدونتيتي ناسيونال ولا بالدارجه تدرجيت entre parenthèses لا كارت. هذيك لا كارت هي بمعنى اخر سي ان نيميرو، سي ان كود كي سا ايدونتيفي لا بيرسون، ياك باش تسهل عليها تعرف شكون هذاك الشخص. اون فوا تطابي السين تاع شي حد تطلع لها شنو سميتو، فين تسكن، فين تزاد، امتى تزاد، بغيف لونسومبل دي زانفورماسيون على هذاك خونا. مثاله دايره لي زونتربريز، غير هو هاد المره ما سميتوش السين، سميتو لي سي او. ما عليناش، ما بقاتش في السميه. اون فوا تطابي لي سي او تطلع لها سميه لونتربريز، الريزون سوسيال تاعها، دوميسيلياسيون تاعها، نيميرو دو ريجستر دو كوميرس تاعها، لا باتونت، لونسومبل دي فاكتور تاعها مع من تتعامل تاع هي، بغيف لونسومبل دي انفورماسيون سور سيت انتربريز. كملوا نوتر فيديو. المهم جي اسيي دو شيماتيزي داكشي لي زيدي اللي في راسي في هاد الورقه. بون كيما تشوفوا كاينين 4 فاكتور. عندنا دي جي اي ولا دار الضريبه، عندها ميسيون برينسيبال هي انها تتجمع الفلوس، تتجمع لي زامبو. من عند من تتجمع هاد الفلوس، من عند من تتجمع هاد لي زامبو. في الحاله تاعنا تتجمعهم من عند لي زونتربريز، من عند لو غروسيس، ومن عند هادوك الناس اللي تيزاولوا انشطه الشيفر دافير تاعها قل من مليون تاع الدرهم. انا سبيسيفيتو، المهم سميتو هنايا محمد الشلح مول الحانوت. لونتربريز تتبيع لا مارشانديز، لو غروسيست c'est-à-dire c'est un flux physique. En contrepartie le grossiste تيخلص l'entreprise بالفلوس c'est-à-dire un flux monétaire. le grossiste حتى هو تيبيع لا مارشانديز لمحمد الشلح c'est un flux physique، ومحمد الشلح تيخلص الغروسيست c'est un flux monétaire. دار الضريبه تتخلص، شفتوا هاد السيركوي ايكونوميك اللي شرحت لكم. دار الضريبه تتجمع عليه لي زامبو. هاد لامبو اللي تتجمعوا داخل في اطار ليير، وبالضبط ليير بروفيسيونيل. اجيو معايا باش نعرفوا شكون هما الناس، شنو هما انواع الانشطه اللي داخلين في ليير بروفيسيونيل. شنو هما الانشطه اللي داخلين في ليير بروفيسيونيل؟ عندنا لي بروفيسيون كوميرسيال يعني البيع والشراء، لي بروفيسيون اندستريال يعني انني تنصنع شي حاجه وبالتالي تنبيعها وتنبيع وتنشري فيها، لي بروفيسيون ارتيزانال داكشي تاع الصناعه التقليديه اكسيتيرا، لي بروفيسيون بورطون سور ليموبيليي يعني البيع والشراء تاع ليموبيليي. المهم اي لي بروفيسيون ليبرال بحال المحامين وداكشي اللي تيخدموا بوحدهم. Sinon, وسط ليير بروفيسيونيل كاين 3 types de régime: RNR, RNS, RNF. شنو هو ال NRS؟ ال RNR ريجيم دي ريزولطا نت غيال. تيدخلوا فيه دابا نشرح لكم. دار الضريبه مكلاسيه هذاك السيركوي اللي كنت شرحت لكم، مكلاسيه سولون لو شيفر دافير تاعهم. RNR تيدخلوا فيه الشركات، هذوك الشركات اللي الشيفر دافير تاعهم كثر من 2 مليون تاع الدرهم. واضح؟ RNS هو لو ريجيم دو ريزولطا نت سامبليفيي، داخلين فيه لي غروسيس ولا الشركات بون لي الشيفر دافير تاعهم محصور ما بين 1 مليون تاع الدرهم و 2 مليون تاع الدرهم. RNF لي كما قلت لكم هما الناس اللي تيزاولوا انشطه لي شيفر دافير تاعها صغر من 1 مليون. في هذا المثال تاعنا هو محمد الشلح مول الحانوت. على فان داني تاع العام
هادو بثلاثه خاصهم يديكلاريو ويخلصوا الضريبه تاعهم. علاش تيخلصوا الضريبه؟ اول حاجه تنخلصوا على البينيفيس ماشي الشيفر دافير. اللي الاغلبيه تيغلطوا المهم عندهم كونفوزيون بيناتهم. تنخلصوا على البينيفيس يعني داكشي اللي بعت ناقص لي شارج اللي تاعي. مثلا صحاب الشيفر دافير هاد الشركات اللي اكثر من 2 مليون ياك كيفاش يحسبوا البينيفيس تاعهم؟ برودوي موان شارج. تخدموا بالكونطابيليتي لا هما ولا هادو ار ان اس تخدموا بجوج بالكونطابيليتي يعني برودوي موان شارج داكشي اللي بعت ناقص داكشي اللي شريت باش نبرودوي. الار ان اف اللي هما عندهم ميثود زعما ابار هاد الجوج ما تيديروش الكونطابيليتي. واش عمركم شفتوا مول الحانوت تا هو دار كونطابيليتي بارك ديبي كريدي ديبي كريدي ديبي كريدي؟ ما كايناش هادي. اش تيدير؟ تطلب منه دار الضريبه انه يكفي انه بس يعني فقط انه يديكلاري بالشيف لونسون طوطال الشيفر دافير تاعو اللي دار في الاخر تاع العام. ما مطلوب منه والو، مطلوب منه غير الشيفر دافير تاعو. هيا كما كتبت لكم هنا ديكلاراسيون فان داني دو شيفر دافير. دابا خاصكم تعرفوا ان قبل من 2019 لا فاكتور هيا لا فاكتور كانت تكون فيها غير لي سي فورنيسور بوحدو. الكليون ما كانش تيكون حتى لهاد العام عاد باش طالبينهم بجوج يعني كانت تكون فيها نقول لكم لي زيليمون فار تاع لا فاكتور ريزون سوسيال نيميرو دو فاكتور المونطون اور تاكس تي في تي تي سي الغيب او لي سي او فورنيسور. هاد العام ناضو الدار الضريبه قالت هاد لونتربريز وهاد الغروسيست وهاد مول الحانوت كاع لي فاكتور تاعكم اسيدي هاد لونتربريز اكس بغيتي تبيعي لهاد الغروسيست الفاكتور اللي غتعطيه غتكون فيها لي سي او فورنيسور تاعك ولي سي او كليون. علاش؟ حقاش كاينين بعض المرات باش يصغروا زعما المونطون هذاك البينيفيس اللي غيخلصوا عليه لامبو باش يصغروا تبيعوا غير بلا فاكتور في الظلمه عادي بيناتهم. هذا تيبيع هذا تيعطيه فلوس. كاين واحد الثقه بيناتهم تيقولوا باش ننزلوا الضريبه علينا ما حنا ما قدناش. سبحان الله الضريبه تخرج كثيره. الدوله اش قالت لهم؟ لونتربريز اكس بغيتي تبيعي الغروسيست غديري الاي سي او تاعك والاي سي او تاعو باش كيفاش غتبيعي انا غادي نعرفك لمن بعتي. حتى الا هذاك الغروسيست ما ديكلاراش زعما ما ديكلاراش انه شرا من عندك انتي اون مارشانديز خلصك انتي انا غادي نعرف بانك انتي بعتي ليه ما غيقولبنيش. كاين ان سيغتان كونترول دو بليس. هذا هو نفس العمليه طلبوا منهم يديروها مع موالين الحوانت مع الناس اللي الشيفر دافير تاعهم قل من 1 مليون ولكن هادو رفضوا. علاش؟ حقاش عندهم تيديكلاريو وصافي تيديكلاريو على فان داني غير بالشيفر دافير تاعهم. الا عطاو لي سي او تاعهم الغروسيست الدوله غادي تعرف بان هاد الغروسيست باع محمد شلح مثلا 50 مليون تاع السلعه باعها ليه في هاد العام. وهاد مول محمد شلح مول الحانوت ديكلارا لدار الضريبه انه باع غير 5 المليون. غتقول لي اشريف كيفاش انت بعتي غير 5 الشيفر دافير تاعك غير 5 المليون وانت شاري من عند غروسيس شاري من عنده 50 مليون تاع السلعه؟ غتقولبني؟ ما غتقولبنيش. اذا مول الحانوت الى عطا لي سي او كليون تاعو عطا الغروسيس راه يصدق هو المقولب. وهادشي علاش طرا سكوندال. فموالين الحوانت ولا الناس اللي الشيفر دافير تاعهم قل من 1 مليون رفضوا تماما انهم يعطيو لي سي او تاعهم الفورنيسور تاعهم. ناض سكوندال كما قلت لكم رفضوا. اش قالت الدوله ولا اش قالوا دار الضريبه؟ شوفوا موالين الحوانت نساوهم صافي ماشي مشكل ما بغاوش يعطيكم لي سي او تاعهم ما عنديش المشكل حقاش اصلا تيديكلاراو على فان داني غير بالشيفر دافير ما عندهم لا كونطابيليتي لا والو لا برودوي موان شارج ولا برودوي موان شارج دو فوا. المشكل فين بقى؟
بقى ما بين لي زونتربريز اي لي غروسيس. هادوك جوج خاصهم يديروا لي سي او فورنيسور تاعهم و لي سي او كليون تاعهم في لا فاكتور تاعهم، حقاش تستعملوا لا كونطابيليتي. الا مثلا هاد لونتربريز باعت لهاد الغروسيس بعت ليه المارشانديز وما كانش زعما كاتب لي سي او كليون تاعو فيها، راه ما غتحسبش ليه فاش غيجي يحسب البينيفيس ويدير برودوي موان شارج، ما تحسبش ليه ما فهمتوني. ما هاد الغروسيس ما غيتحسبش ليه الشارج، زعما هذاك المونطون تاع المارشانديز ما يدخلش ليه في لي شارج. دونك كيما درت لكم هنا علامه الاكسكلاماسيون، لا فاكتور ني بلو اكسبتي سي elle ne contient pas اي سي او كليون. وفي هذه الحاله هو غيصدق مخلص على مثلا رياليزا شيفر دافير رياليزا 20 مليون، غيخلص لامبو على 20 مليون، ما عندوش الحق وكان شاري ياك. دابا احسن لقيت الفكره اللي غنشرح لكم. هاد الغروسيس ا ياك réalisa comme chiffre d'affaires في l'année X réalisa 20 مليون ياك، عنده chiffre d'affaires تاعو 20 مليون هو باش ولكن كان شاري واحد المارشانديز كان شاري ياك واحد الشارج المارشانديز تاع 10 مليون. نورمالمون اللي خاصو يخلص عليه الضريبه قلنا هو البينيفيس، هو البرودوي موان شارج، يعني هي هذيك 20 مليون ينقص منها 10، يعني غيخلص اون فان كونت غيخلص لامبو غير على هذيك 10 المليون. ولكن الا ما كانش كاتب لي سي او كليون، كاتب لي سي او كليون فورنيسور في لا فاكتور تاعو هذيك لا شارج، مثلا هو شرا قلت لكم شرا 10 الملايين تاع لا مارشانديز باش يبرودوي نوتر مارشانديز ولا شي حاجه اخرى، ما تحسبش ليه، غيخلص الضريبه على الطوطال على داكشي اللي باع، يعني 20 مليون كلها هي اللي غيخلص عليها الضريبه، وهنا هو اللي خاسر. يعني تلقى راسو اوبليجي انه يحط هذاك اي سي او كليون و اي سي او فورنيسور بجوج في لا فاكتور باش يتفادى ليكسترافاغونس لامبو لي غيجي. نكملو رجعوا لمحمد الشلحم والحانوت. كيفاش هذاك كيفاش دار الضريبه زعما تتحسب ليه لامبو تاعو، كيفاش تتحسب غنوريكم دابا. الكالكول دو ليير se fait à la base de la valeur locative annuelle auquel est appliqué un coefficient allant par fraction d'un demi-point 0,5 à 10 points et ce en tenant compte de l'importance de l'établissement, l'achalandage et du niveau d'activité. شنو هي هاد البلا بلا بلا اللي قلت لكم دابا؟ الضريبه فاش تجي هو محمد شلح ديكلارا لها قلت لكم قبيله ديكلارا لها بالشيفر دافير تاع 2018 ولا 2017 ديكلارا لها ب 5 الملايين، واخا ديكلارا لها ب 5 الملايين. هي كيفاش غتحسب ليه الضريبه على هذيك 5 الملايين؟ تتحسب ديك الضريبه على باز تتشوف شحال تيخلص في الكرا العام ياك، وتتابليكي واحد الكويفيسيون تيمشي ما بين 0.5 حتى 10 وتتاخد في عين الاعتبار تتاخد القيمه تاع داك الحانوت فين جا البلاصه تاعو شنو هو لاشالونداج هو لي كليون اللي تيجيو عنده عند هذاك محمد الشلح مول الحانوت، واش بزاف ولا شويه، والاكتيفيتي تاعو واش ارتيزانال ولا كوميرسيال ولا اش تيدير بالضبط. على باس تاع هادشي هي تتكالكوليه تتحسب ليه لامبو تاعو. كان هذا هو الاسباب زعما علاش شرحت لكم المشكل تاع لي سي او كليون في 2019 علاش دار الضريبه. دارتو بكل بساطه باش تزيد الرقابه على كل من الشركات على كل من لي غروسيس، حقاش الاغلبيه تاعهم تيبيعوا في النوار وتديكلاريو دي بينيفيس اللي هما قلال بزاف مقارنه مع داكشي اللي زعما فريمون رياليزاو. ممكن يكونوا رياليزا 50 مليون يديكلاريو لا غير ب 20 مليون دار الضريبه ضايعه وهي خاصها الفلوس. فهي لقات هذا حل مناسب انها دير بلوس دو كونترول باش تراقب شغلها شويه. هذا ما كان